إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. إذا probabilité إذا بالنسبة للناس ديال البكالوريا، إذا البكالوريا سيونس اكس، سيونس فيزيك، سيونس مات، حتى سيونس مات كتحط لهم probabilité. إذا هذا قديم شي شوية، تحط في الناسيونال واحد ليكزارسيس. إذا اون urne واحد الصندوق contient 4 boules rouges, 3 boules noires et une boule blanche. يعني واحد لا بول بلونش. إذا شنو نحاول دائما ديما نرسم الصندوق. الصندوق عندي اللي بحال هكا فيه 4 ديال لي بول، قال لي روج، 4 ديال لي بول روج، وي 3 بول نوار، إذا 3 بول نوار et une boule blanche، واحد لا بول بلونش. هاد لا بول بلونش شنو قال لي؟ طبيعة السحب، واش السحب بالتتابع وبدون إحلال، واش السحب بالتتابع وبإحلال كيكون فيهم ترتيب مهم، ولا السحب عشوائيا كيكون الترتيب غير مهم. صافي. اذا عندي 3 تيب دو تير، يعني كيفاش كنسحبوا، سواء الا كان عندي سيمولطانيمون يعني في آن واحد، سيمولطانيمون في آن واحد، ديما كتكون هذيك عشوائيا في آن الياتوارمون، يعني سيمولطانيمون في آن واحد هي بالعربيه في آن واحد. باش كنحسب الكالكول ديالي كيكون بالسي سي دو بي بارمي ان. إذا كان عندي هذا بالتتابع سكسيسيفمون بالتتابع وبدون إحلال، زعما سون ريبيتيسيون. ما معنى بدون إحلال؟ زعما التكرار ما كاينش. ما معنى التكرار ما كاينش؟ مثلا نقول لك سحب لي 3 ديال الكرات من واحد الصندوق، سحب 3 ديال الكرات بالصندوق، ولكن بالتتابع سكسيسيفمون بالتتابع. تقد تهز الكره الاولانيه تشوفها ما ترجعهاش للصندوق، تهز الكره الثانيه ما ترجعهاش للصندوق، عاد عاوتاني تهز الكره الثالثه وما ترجعهاش للصندوق. صافي. ها انت جمعتي، ها انت سحبتي شحال؟ سحبتي 3 ديال الكرات. هنا كنقولوا باننا سحبنا بدون إحلال. ما معنى بدون إحلال؟ السحب أثناء السحب ديالك لا ترجع الكرة إلى الصندوق، ما كترجعش الكرة للصندوق بدون إحلال ولا بدون تكرار، يعني الكرة ما كتكررش. مثلا أنت سحبتي الكرة الأولانية وما رجعتيهاش، واش ممكن طيح فيها؟ ملي غادي تبغي تسحب الكرة الثانية وما طيحش فيها، ما غاديش تكرر هذيك الكرة اللي سحبتي ما يمكنلكش تكررها. فهمتي؟ إذا بدون تكرار ولا بدون إحلال، بدون إرجاع الكرة إلى الصندوق. سكسيسيفمون سون ريبيتيسيون. باش كنحسبوا هنا؟ كنحسبوا بارونجمون دو بي بارمي ان. الحساب كله كيكون بارونجمون. ولا كانت عندي سكسيسيفمون افيك ريبيتيسيون، باش كنسحب هنا كنديروا ان على لا بويسونس بي، ان على لا بويسونس بي. صافي. اذا كان الحساب كله كيكون بلا بويسونس. صافي. هنا الا سحبنا بي كره، كان عندي مثلا كومبينيزون دو بي اليمون بارمي ان اليمون، سحبنا بي كره من ضمن ان كره، ان كتكون كبر من بي. شنو كنديرو؟ كنسحب بدون سيمولطانيمون عشوائيا، كنديرو سي دو بي بارمي ان. الا كان سكسيسيفمون سون ريبيتيسيون بدون احلال، كنديرو ارونجمون دو بي بارمي ان. باش كنحسبو successivement avec répétition, là qu'on dit la puissance n à la puissance p. Ok, p هو العدد الصغير صغر من n. ok بطبيعة الحال. ok إذا 3 choses هما اللي عندنا ما عندناش فين نتلفوا. إذا فين شنو عندي؟ عطاني successivement sans répétition. إذا غادي نحسبوا بارونجمون في هذا التمرين هذا، في هذا السؤال. إذا شنو قال لي هنا؟ on tire simultanément aléatoirement, on tire ديما رسم الصندوق وكتب طبيعة السحب حداه. on tire aléatoirement et successivement. شحال؟ oui 3 boules. كنسحبوا 3 boules de l'urne من الصندوق. l'urne هو الصندوق. إذا كنسحبوا 3 ديال الكرات من الصندوق باش بالتتابع وبدون إحلال، بدون إرجاع الكرة إلى الصندوق. أولا calculer la probabilité d'obtenir 3 boules de couleurs différentes. يعني شحال سحبت من كرة؟ كنسحبوا 3 الكرات، عقل عليها، كنسحب 3 الكرات.
اذا شنو هي البروبابيليتي، شنو هو الاحتمال انك تحصل على 3 بول دو كولور ديفيرون، 3 بول مختلفين في الكولور. اذا مختلفين في الكولور، اذا كيفاش مختلفين في الكولور؟ اذا سوا يكون شنو الحالات ديما رسم، انا نعطيكم نصيحه، النصيحه نعطيها لكم ديما رسموا، ديما رسم الحالات اللي عندك. اذا سوا تكون عندك الكره الاولى اللي سحبتي تكون روج، والكره الثانيه اي، شوف هنا اي كاينه اي، الكره الثانيه روج بلونش اي، الكره الثالثه تكون نوار. سوا تكون عندك هاد السحبه هاك، شوف كاينه اي، سوا تكون عندك الكره الاولانيه هي اللي روج، الكره الثانيه هي اللي بلونش، الكره الثالثه هي اللي نوار، حيت التكرار التتابع السحب سكسيسيفمون، ترتيب مهم سكسيسيفمون، يعني ترتيب مهم. سوا تكون لا روج هي الاولى، سوا لا بلونش هي الثانيه، ولا بلونش هي الثانيه ولا نوار هي الثالثه، او كاينه حاله اخرى ما تكونش لا روج هي ما تكونش روج هي الاولى، ولا تكون روج هي الاولى باش ما نتلفش شي وحده، تكون روج هي الاولى اي نوار هي الثانيه اي البلونش هي الثالثه. هذه احتمال اخر تقدر تكون عندك هكا، هذه ماشي هي هذه، حيت سكسيسيفمون الترتيب مهم. ما معنى الترتيب؟ الترتيب عنده اهميه. الانسان الا سحب روج بلونش نوار ماشي بحال لا سحب روج نوار بلونش. اوكي دابا ندير في الاول ندير بلونش، دونك سوا او دائما او الاولى بلونش، الثانيه روج اي الثالثه نوار، او نخلي بلونش هي الاولى اي نوار هي الثانيه اي روج هي الثالثه. كانت بلونش هي الاولى هنا، او دابا ندير نوار هي الاولى اي روج هي الثانيه اي نوار اي بلونش هي الثالثه، ياك؟ او ندير بنوار هي الاولى دائما اي روج لا بلونش، دابا بلونش هي الثانيه اي روج هي الثالثه. هادو هما الحالات اللي كاينين، ما كايناش شي حاله نتحداك تلقى شي حاله من غير الحالات. كاين اللي غادي يسحب هكا سوا ما معنى سوا؟ هي او سوا هكا. هادو هما الحالات اللي كاين. في جميع الحالات عندي الكرات كيفاش دايره مختلفه اللون، دو ديفيرونت كولور ديفيرونت. اذا يلا نسحبوا دابا صافي ما رسمت نرسم، يلا نحسب هادشي. هنا يلا نحسب الاولانيه، فيها روج وحده، كاينه روج وحده ياك؟ روج وحده من ضمن شحال؟ من ضمن 4، يعني ارونجمون ديال وحده من ضمن 4. اي هي الضرب، او هي بلوس، هي الضرب، او هي بلوس، صافي. اذا هنا روج وحده، يعني وحده روج من ضمن 4 كاينين في الصندوق، اي مضروبه بلونش وحده من ضمن شحال من بلونش كاينه؟ بلونش وحده اللي كاينه ديما هنا كيكون من ضمن اي مضروبه اي مضروب نوار وحده من ضمن شحال نوار كاينه؟ 3، يعني ارونجمون ديال وحده من 3 ضرب، حيت اي كندير ضرب. شنو وصلت؟ او زائد، يلا الصمره عاوتاني روج وحده من ضمن 4 مضروب اي نوار وحده من ضمن 3 مضروب بلونش وحده من ضمن وحده كاينه زائد او هي زائد هاد بلونش وحده من ضمن 1 ارونجمون 1 من 1 مضروب اي روج وحده من ضمن 4 ارونجمون وحده من ضمن 4 مضروب ارونجمون ديال نوار وحده من ضمن شحال؟ من 3 زائد. كتلاحظوا ماشي لو تاعهم كيتعاود، ارونجمون واحد من 4 واحد من 1 واحد من 3 واحد من 4 واحد من 1 واحد من 3، ضرب تبادلي ماشي نفس لو تاعهم. شحال من مره غادي يتعاود؟ 1 2 3 4 5 6 المرات غادي يتعاود. اوكي نفس الشيء، يلا نديرو هذا
ارونجمون ديال بلونش دابا، بلونش شحال عندي من بلونش وحده، ارونجمون ديال واحد من واحد مضروب نواغ وحده من ثلاثه، غوج وحده من ضمن اربعه، زائد دابا انا هنا زائد حيت او صافي، نواغ وحده من ثلاثه نضربها في ارونجمون ديال وحده، غوج من ضمن اربعه نضربها في ارونجمون ديال وحده، بلونش من ضمن واحد، زائد اخر حاجه زو او حيت زائد، هاي زائد او زائد نواغ عندي ثلاثه، ارونجمون ديال واحد من ثلاثه، بلونش ارونجمون ديال واحد من واحد، غوج ارونجمون ديال واحد من اربعه، صافي. هادي راه هي هادي راه هي هادي راه الترتيب تساوي. هادي شحال تعطيني؟ 4. واش ماشي نفس لو تاع بعدا، ارونجمون ديال واحد من 4، ارونجمون ديال واحد من واحد، ارونجمون ديال واحد كنتصادفوا فيه شحال من مره؟ 6 المرات. ممكن ندير هنا 6 المرات نضربها فاش؟ ارونجمون ديال واحد من 4، ارونجمون ديال واحد من واحد، ارونجمون ديال واحد من 3. حيت كان 6 المرات هذا راه هو هذا نفس الشيء، نفس لو تاع حيت الضرب تبادلي. اوكي، اذا اللي كتساوي فينالمون 6 نضربها ارونجمون ديال واحد من 4 هي 4، ارونجمون ديال واحد من واحد هي واحد، ارونجمون ديال واحد من 3 هي 3. كنتمنى تكونوا تعرفوا تحسبوا لارونجمون. اذا اللي كتساوي 6 في 4 في 1 في 3، 4 في 1 في 3 هي 12، 4 في 1 في 3 هي 12، 12 اذا هي 6 12 اللي كتساوي 72. هادو هما الحالات اللي عندي ياك، هادو هما الحالات 72 حاله. كان ممكن كيفاش نحسبهم؟ هذا السؤال الاولاني كنكثر الهضره باش كنساعدكم تفهموا اكثر. اذا كان ممكن كيفاش نحسبهم؟ حيت عندي هنا كره وحده، كره وحده، كره وحده، كره وحده حمراء، كره وحده خضراء، كره وحده حمراء، كره وحده بلونش، وكره وحده نوار. كان ممكن هنا شنو نمشي ندير؟ يعني بويسكو الكرات ما غاديش يتعاودوا، الكرات ما غاديش يتعاودوا، معنى يعني السحبه ديالتي غادي تكون السحبه ديالتي اللي فيها 3 الكرات ما تكون حتى شي كره متشابهه مع الكره الاخرى. صافي، حتى شي كره متشابهه في الكولور، متشابهينش، مختلفين في الكولور. اذا هنا غادي ندير وحده وغادي نهز 3 الكرات، يعني غادي نهز وحده حمراء ندير بحال هكا. اذا نمسح هنا السبوره، نمسح هنا السبوره. اذا شحال لقيت من السحبه باش نشرح لكم هادشي اللي بغيت نقول نشرحو بطباشير. اذا شحال لقيت من السحبه؟ لقيت 72 سحبه، 72 سحبه فيها شحال؟ فيها كرات مختلفه اللون. مسح هنا ديما خذوا لا سوليسيون، خذوا لا سوليسيون. ديما خذ لا سوليسيون. اذا بويسكو السحبه ديالتي غادي يكون فيها 3 الكرات مختلفه اللون، يعني غادي نسحب وحده حمراء اي، وحده ندير بحال هكا، وحده روج اي، وحده نوار اي، وحده بلونش. هذه هي السحبه ديالتي صافي. ولكن هنا الترتيب مهم، الترتيب مهم. كاين اللي غادي يدير روج نوار بلونش، كاين اللي غادي يدير روج بلونش نوار، كاين اللي غادي يدير نوار روج بلونش. كاين شحال من هاد 3 العناصر اللي بغيت نرتبهم. شنو باش كنلقاو الترتيبات؟ الترتيبات كنديرو فاكتوريال. شحال نرتب من اليمون؟ غادي نرتب 3 ديال لي زيليمون. اذا ندير 3 فاكتوريال، 3 فاكتوريال مضروبه. شنو هي 3 فاكتوريال؟ هو شحال من ترتيبه كاينه عندي، شحال من ترتيبه نسميها ترتيبه، شحال من ترتيبه عندي ديال هاد 3 ديال لي زيليمون. سوا تكون عندي روج نوار بلونش، سوا تكون عندي روج بلونش نوار، سوا تكون عندي كذلك بلونش روج نوار، سوا تكون عندي بلونش نوار روج، سوا تكون عندي نوار دابا روج بلونش، سوا تكون نوار بلونش روج. شحال من ترتيبه كاينه هنا؟ هادو هما الترتيبات اللي كاينين باش ترتب هاد لي كولور. سوا تهز لا روج هي الاولى عاد النوار عاد البلونش، سوا تهز الروج بلونش هي الثانيه النوار هي الثالثه، سوا تهز النوار هي الاولى عاد لا روج هي الثانيه عاد لا بلونش. يعني كيفاش سحبتي هاد 3 الكرات، كيفاش ترتبوا عندك الكرات، كيفاش ترتبوا ملي كنتي كتسحب. كاين واحد غادي تعيط تقول لي سحب، غادي يهز روج هي الاولى، يهز نوار، يهز بلونش. واحد اخر غادي يهز النوار هي الاولى عاد الروج وعاد بلونش. وبجوجهم شنو عندهم في يديهم؟ بجوجهم عندهم كرات مختلفه اللون. ولكن هذا ماشي هو هذا حصل على لا روج هي الثانيه، الاخر حصل على لا روج هي الاولى مثلا. اوكي، اذا شحال من احتمال كاين، شحال من سحبه ممكنه كاينين؟ شحال؟ 6.
يعني بحال كترتب 3 ديال لي كولور، بحال كترتب 3 ديال لي كولور على 3 ديال لي بلاص، ترتيبات، ترتب 3 ديال لي كولور على 3 ديال لي بلاص، 3 من 3. اذا شنو غادي كيفاش غنرتبوها؟ انا الترتيب كنديرو فاكتوريال، كنرتب 3 ديال العناصر، اذا 3 فاكتوريال. شحال هي 3 فاكتوريال؟ هي 3 في 2 في 1، 3 في 2 في 1 هي 6. اذا هكا كيعطيني عدد الترتيبات الممكنه. عاد مضروب فاش؟ ارونجمون ديال وحده غوج من ضمن 4 مضروبه في ارونجمون ديال وحده نوار، وحده نوار من ضمن 3 مضروبه في ارونجمون ديال وحده من ضمن وحده. اذا هذه اللي كتساوي شحال؟ 3 في 2 في 1 هي 3 فاكتوريال مضروبه في ارونجمون ديال 1 من 4 مضروبه في ارونجمون 1 من 3 مضروبه في ارونجمون 1 من 1 اللي كتساوي شحال فينالمون؟ هي 72 سحبه ممكنه. 72 اون كوا 72 سحبه، لدينا 72 سحبه فيها ماذا؟ فيها كرات مختلفه اللون. صافي. دابا بغيت نعرف شحال عندي من سحبه في الطوطال باش ندير الاحتمال، حيت حنا بغينا الاحتمال ديال هذا الحدث. شحال عندي من سحبه في الطوطال؟ اوميغا هي كون الامكانيات مثلا. شحال هو كاردينال دو اوميغا؟ شحال هو كاردينال؟ اوميغا هو كون الامكانيات، هو لونسومبل، هو عدد الامكانيات الكلي. كاردينال ديال اوميغا شحال كنسحبوا بدون ما عندي حتى شي شرط؟ كنسحبوا 3 الكرات من ضمن شحال من كره؟ 8 ديال الكرات. اذا هو شنو هو ارونجمون ديال 3 كرات من ضمن 8 كرات. شحال هي ارونجمون ديال 3 من 8؟ كنبدا ب 8 ب 7 ب 6. شحال عندي من عنصر هنا؟ 3 الارقام، 3 الارقام. صافي. نتمنى تكونوا كتعرفوا تحسبوا الارونجمون. اذا الارونجمون ديال 3 من 8 هي 8 في 7 في 6 اللي كتساوي تقريبا شحال هي؟ 8 في 7 56 56 ضربها في 6 36 33. اذا 336. اذا 336. الو كوا نسمي هذا الاحتمال هذا، في هذه لا كيسيون نسميه ا. الو الاحتمال ديال ا، الاحتمال ديال هذا الحدث ا هو عدد السحبات، هو كاردينال دو ا سور كاردينال ديال كون الامكانيات. شحال هو كاردينال دو ا؟ لقيناه هو شحال؟ هو 72 سحبه. هناك 72 سحبه فيها كرات مختلفه اللون مقسوم على عدد السحبات الكلي. عدد السحبات الكلي هو 336. قسم على جوج اختزلوا، 72 قسم على جوج هي 36، 336 قسم على جوج هي 150 165 168. زيد نقسم على جوج هي 18 نقسم على 80 84. زيد نقسم على جوج ما عنديش كالكولاتريس باش نبقى نقلب، هي 9 على 42. فوالا تبقى 9 على 42. اذا الاحتمال ديال هذا الحدث ا هو 9 على 42. اذا 9 على 42. فوالا. اوكي. اذا نمسحوا، خذوا دي نوت باش تستافدوا. ديما خذ دي نوت. اذا هذا كان احتمال الحدث ا. الحدث بي نسميو كاستيون 2، نسمي الحدث عندي تما هو بي. صافي. نسميو الحدث بي. شنو هو الحدث بي؟ كالكولي لا probabilité d'obtenir exactement، بالضبط بغينا exactement deux boules de même couleur. يعني نرسم ديما، انا كنرسم، ما نرسمش ما نعرفش نخدم. اذا دو بول دو ميم كولور. اذا سوا تكون عندي روج هكا بهاد الطريقه ديروا الله يرضي عليكم، بهاد الطريقه صافي. سوا روج سوا وحده روج والاخرى روج بدون اخذ بعين الاعتبار الترتيب. صافي. نرسم انا بدون اخذ عين الاعتبار الترتيب. نديرو بحال هكا. سوا تكون روج نوار، ها الحاله الاولى. سوا تكون شنو؟ بلونش ما عنديش، ما يمكنش تكون عندي دو بلونش، ما كاينيش بلونش. صافي نديرو نوار. اذا نوار هنا عاوتاني ما خاصنيش ندير، هنا خاصني ندير روج وماشي روج، نون روج. ما معنى نون روج؟ سوا تكون نوار سوا تكون بلونش، المهم ما تكونش روج. هكا بهاد السحبه هادي شنو فيها؟
فيها دو بول دو ميم كولور. شنو هي لا كولور؟ روج روج. ولوطخ مالها؟ لوطخ نون روج. ما خاصهاش تكون كتساوي روج، ما خاصهاش تكون حتى هي روج. علاش؟ حيت الا كانت حتى هي روج غتولي السحبه شحال فيها من الروج؟ يكون فيها 3 روج. هو شنو تيقول لك تما؟ تقول بغيت السحبه ديالتي يكونوا فيها دو كولور، دو بول دو ميم كولور، دو بول دو ميم كولور. هما دو بول روج روج، دو بول دو ميم كولور. ولوطخ نون روج. ما معنى نون روج؟ تاخذ اي حاجه من غير روج، تقدر تكون نوار تقدر تكون بلونش، ولا تكون عاوتاني او السحبه كيفاش تكون نوار نوار نون نوار. ما معنى دبار؟ ما معنى ان فوق منا بار؟ يعني ماشي نوار. وفين ما معنى ماشي روج؟ كتكون بار زعما ماشي روج. زعما تقدر تكون السحبه ديالتي فيها نوار نوار، ولا تخوازيام بول ما تكونش نوار. طبيعي الحال باش عاد تكون عندي السحبه فيها دو بول دو ميم كولور. شنو هاد لا كولور؟ هي النوار. كاينه شي حاله اخرى؟ ما كاينه شي حاله اخرى. اذا يلا نمشيو نحسبوا دابا هادشي. شحال هي كاردينال ديال بي؟ شحال وعدت السحبات؟ هنا شنو كيقول لي؟ هنا اول حاجه خاصك ديرها، خاصك كتهضر مع نفسك. هنا خاصك اختيار المكان فين غادي يكونوا هاد لي روج. تقدر تكون عندي روج هي الاولى وتبعها وحده نون روج، وعاد الروج هي الثالثه. يعني انت مثلا جيتي سحبتي درتي انت اللي بغيتي تلعب هاد التجربه هاد، تسحب لا بروميير لقيتيها روج، الثانيه لقيتيها روج، الثالثه نون روج. مزيان. السحبه ديالك كيفاش دايره؟ فيها دو بول دو ميم كولور يعني روج روج، ولكن فيها حصه تاع اليوم. في السحبه الاولى كانت عندك روج، وفي السحبه الثانيه لقيتيها روج. يعني في الاولانيه والثانيه هما اللي لقيتي روج. كان ممكن تلقى روج في الاولى، وفي الثانيه تلقى ماشي روج، والثالثه تلقى روج. ها انت لقيتي دو روج. فين لقيتي هذوك دو روج ديالك؟ فين لقيتيهم؟ واش في الاولى والثالثه، ولا في الاولى والثانيه، ولا في الثانيه وفي الثالثه؟ فين؟ اذا خاصك تختار المكان فين لقيتي هذوك لي روج. باش كنختاروا المكان في الاحتمالات، في الدرس ديال الاحتمالات باش كنختاروا المكان؟ كنختاروا المكان بالسي كومبينيزون. مثلا انت عندك شحال عندك من المكان، سواء تختارها في المكان الاول في الاولانيه، ولا في الثانيه، ولا في الثالثه. عندك 3 الامكنه. وشحال خاصك من المكان فين دير لي روج ديالك؟ هاد لي بول، هاد الكرات الحمراء، فين شحال عندك من المكان؟ بحال عندك شي ها السحبه الاولى، زعما ماشي السحبه ما نسميهاش، ما خصنيش نسميها السحبه الاولى، حيت السحبه هي سحبتي ثلاثه الاولى الثانيه الثالثه، هذيك كتسمى سحبه ليفينمون. هذاك هو الاحتمال، هذيك الامكانيه الاولى. زعما السحبه ديالتك فيها 3 الامكنه. الكره الاولى المسحوبه، الكره الثانيه، الكره الثالثه. 3 ديال الامكنه. ها الكره الاولى تقدر تكون عندك روج هنا، روج هنا، وهنا نون روج، ولا تقدر تكون عندك روج هنا نون روج وهنا عاد روج، ولا تقدر تكون عندك ماشي روج هنا وروج في الثانيه والروج في الثالثه. هادو هما الحالات اللي كاينين عندي. كيفاش؟ ما يمكنليش نبقى نرسم، يعني بحال عندك دو روج فين تبلاصيهم، سواء تكون عندك روج هنا روج هنا، سواء روج هنا روج هنا، سواء روج هنا روج هنا. بحال كتبلاصي جوج كرات حمرين اللي انت مهتم بهم، دو بول روج خاصهم يكونوا عندك، كتبلاصيهم في 3 ديال الامكنه. ها المكان الاول، ها المكان الثاني، ها المكان الثالث. باش كنختاروا الامكنه؟ كنختاروا بالكومبينيزون، كنديروا الكومبينيزون. اذا شنو غادي نمشي ندير؟ سي 2 جوج الامكنه. اول حاجه نحسبها هاد دابا انا كنحسب هادي جوج الامكنه من ضمن 3 امكنه، 3 الامكنه الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه. وغادي نحط هاد الامكنه نعمرهم بلي روج، بلي بول روج، حيت الترتيب مهم سكسيسيفمون. اذا نختار جوج الامكنه من ضمن 3 الامكنه، عاد مضروب صافي. انا اختاريت الامكنه ديالي، عاد نضرب شحال عندي من حمراء؟ جوج حمرين. دابا نحسب عادي، نحسب لارونجمون. هاد السي كنستعملها غير في اختيار الامكنه فقط، المكان. دابا مضروب ماشي زائد، مضروب جوج حمرين من ضمن شحال؟ 4 حمرين. ارونجمون ديال جوج حمرين من ضمن 4 حمرين مضروب. مازال ما ساليت انا، مازال هادشي كلشي يعني مضروب ضرب. وحده ماشي حمراء، يعني شحال بغات وحده ماشي حمراء من ضمن شحال من كره ماشي حمراء؟ 1 2 3 4. هادو كلهم ماشي حمرين. شحال كاين من كره ماشي حمراء؟ 1 2 3. كاين النوار والبلونش، هادو هما ماشي حمرين.
1 2 3 4. اذا غنختار كره وحده ماشي حمراء نون روج، كره وحده نون روج من ضمن 4 الكرات نون روج. اذا ارونجمون ديال وحده نون روج من ضمن 4 نون روج. زائد بنفس الطريقه جوج ديال لي نوار خاصني نرتبهم، خاصني جوج الامكنه، خاصني جوج ديال البلايص فين نبلاصي هاد جوج ديال لي نوار. جوج البلايص من ضمن شحال نبلاصي عندي؟ من ضمن 3 البلايص، حيت كنهز 3 كنحط الاولى كنهز الاولى كنديرها في بلاصه، ونهز الثانيه ونديرها في البلاصه الثانيه، ونهز الثالثه ونديرها في البلاصه الثالثه. يعني خاصني جوج بلايص فين نحط هاد جوج ديال النوار، جوج ديال لي نوار. اذا سي ديال جوج باغمي جوج ديال البلايص من ضمن 3 ديال البلايص اللي عندي، جوج الامكنه من ضمن 3 الامكنه مضروبه جوج ديال لي نوار من ضمن شحال نوار كاينه؟ 3. سي 2 باغمي 3 مضروبه وحده ماشي نوار، وحده نون نوار، وحده اللي ماشي نون نوار. ايوا سي وحده نون نوار من ضمن شحال وحده كاينه نون نوار؟ 1 2 3 4 5. ارونجمون كنحسبوا بارونجمون صافي. حنا دابا حنا في سكسيسيفمون ارونجمون صافي. سي كنحسب بها غير الامكنه، عدد الامكنه من ضمن شحال من مكان صافي. هاد سي هي ديال الامكنه ديال الترتيب، هذه ديال الترتيب، معامل الترتيب هذا كيتسمى. ولا انا كنفضل نقول الامكنه، نختار جوج الامكنه من ضمن 3 الامكنه فين نحط هاد لي غوج ديالي الا كنتي كتخيل العمليه كيفاش كتكون صافي. اذا اللي كتساوي سي 2 باغمي 3 سي 3. الا كان عندي هاد العددان متفارقين هي برقم واحد بلا ما تبقى تحسب بزاف صافي. سي 4 من 5 هي 5، سي 7 من 8 هي 7، سي 2 من 3 هي 3 نيشان مضروبه ارونجمون ديال 2 من 4 هي 4 في 3. كنبدا بهذا الثاني ياك وكنبقى غادي كنحسب 4 في 3 شحال عندي من عنصر هنا؟ جوج. ما جوج ناقص مضروب ارونجمون دو 1 من 4 هي 4. كنا كنعرفوا نحسبوا لارونجمون، ضروري ما تكون عارف تحسب. سي 2 من 3 هي 3 مضروبه ارونجمون ديال 2 من 3 هي 3 في 2. 3 في 2 كنبدا ب 3 وكنضرب في 2، هما جوج العناصر مضروبه في ارونجمون دو 1 من 5 هي 5. اذا هنا 3 في 4 12 فوالا نديروها 12 مضروبه 3 في 4 كذلك هي 12 زائد 3 في 3 9 مشيت شويه 2 في 5 هي 10 12 في 12 هي 144 زائد 9 في 10 اللي هي 90 زائد 144 اللي هي 234. اوكي 234 140 زائد 90 هي 234. اذا البروبابيليتي ديال بي سي كاردينال ديال بي سور كاردينال دائما ديال اوميغا. شحال هي كاردينال ديال بي؟ هي 234 نقسم على كاردينال ديال اوميغا شحال لقينا قبيله؟ 336. وي 336 نقسموا على جوج مثلا هي 115 117 نقسم على 336 هي 150 160 168. اوكي غادي بحال هكا نزيدو نقسمو على 3. ممكن تقسم على 3 ممكن تقسم على 3 وي ممكن تقسم على 3 اذا هي 39 جو بونس. اذا 39 نقسم على شحال؟ 50 56. زيد مازال نقسم مثلا زيد نقسم على 3 هي 13 56 نقسم على 3 واش بوسيبل؟ لا ما يمكنش تقسم على 3 بقى دايره بحال هكاك جو بونس صافي بقى دايره بحال هكا. إذا فوالا إذا البروبابيليتي دو بي سي 39 على 56. فوالا إذا حاولنا نشرحو ما أمكن هاد لو كوفيسيون ديال ديما سكسيسيفمون رد البال مع لو كوفيسيون ديال الترتيب. Voilà, il a dit question 2. Question 3. Question 3. Calculer la probabilité d'obtenir calculer la probabilité d'obtenir au moins une boule rouge. Au moins. على الأقل تكون عندك في هذيك السحبة ديالك au moins تكون عندك بول روج. au moins. إذا شنو ما غادي يكون عندي؟ شنو الإمكانيات؟
سوا تكون عندي بول غوج وحده، حيت او موان على الاقل تكون عندك غوج، على الاقل هادشي اللي قال لي ياك اون بول غوج على الاقل او موان ما معنى او موان؟ او موان هي على الاقل القليله تكون عندك غوج وحده، اون بول غوج على القليله، يعني تقدر تكون عندك غوج وحده، تقدر تكون عندك دو، تقدر تكون عندك ثلاثه. اذا سوا تكون عندك غوج وحده نون غوج او تكون عندك جوج ديال لي غوج وحده هي اللي ماشي غوج. او يكون عندك لي 3 غوج، حيت ممكن يكون عندك 3 غوج. هذه معنيت او موان على الاقل السحبه ديالتك تكون فيها غوج وحده. اذا تقدر تكون عندك غوج وحده نون غوج، ولا تقدر تكون عندك جوج ديال لي غوج وحده نون غوج، سوا يكون عندك لي 3 بهم بلي 3 دوك الكرات الثلاث اللي سحبتي بثلاثه بهم يكونوا غوج. هادو هما الامكانيات اللي كاينين. طاق. اذا نبداو نحسبوا فيهم كاردينال دو سي. اذا هنا شنو غادي نمشي ندير؟ خاصني غوج وحده ياك، غنسحبوا غوج وحده، نسى عليك هاد لي دو غوج وحده. غوج ممكن تكون عندك غوج في المكان الاول، تقدر تكون عندك هاد لاغوج في المكان الثاني، تقدر تكون عندك هاد لاغوج في المكان الثالث. اذا شنو باش غنسحبوا هنا؟ شنو نمشيو نديرو؟ خاصني اختيار المكان، غنختار مكان واحد فين نحط هاد الكره الحمراء. شحال من مكان عندك؟ شحال من مكان؟ كاين المكان الاول، المكان الثاني، المكان الثالث. ملي كتسحب الكره كتحطها، كتسحب الكره الثانيه كتحطها، كتسحب الكره الثالثه كتحطها. ها انت كونتي السحبه ديالك. شحال من مكان عندك تما؟ عندك 3 الامكنه. دابا باش تحط هاد لاغوج هادي شحال من مكان؟ تقدر تحطها في المكان الاولاني، خاصك تختار ليها مكان واحد فين تحطها. تقدر تكون في المكان الاول، تقدر تكون في المكان الثاني، تقدر تكون في المكان الثالث. وكيف السحبه ديالك؟ اذا خاصني نختار ليها مكان واحد من ضمن 3 امكنه. عاد نحسب الحساب ديالي العادي، مضروب كره وحده حمراء من ضمن 4 حمرين، مضروب جوج كرات نون غوج من ضمن 4 كرات نون غوج. حساب واضح. كذلك هنا دابا جوج حمرين خاصني نختار لهم جوج الامكنه، حيت هما جوج كرات حمرين، نختار لهم جوج الامكنه من ضمن 3 الامكنه. اذا سي 2 باغمي 3 مضروب شحال من حمراء كاينه؟ جوج حمرين من ضمن شحال من حمراء؟ 4. ارونجمون ديال جوج مضروب 4 مضروبه في ارونجمون كره وحده نون غوج من ضمن شحال من وحده نون غوج؟ 4 زائد. دابا شحال من كره حمراء عندي هنا؟ 3. غنختار 3 الامكنه من ضمن 3 الامكنه، حيت 3 الكرات حمراء. سي 3 باغمي 3. انا نمشي بهذا التفكير هذا، واخا سي 3 باغمي 3 سي 1. المهم هنا نمشيو بنفس التفكير، غادي بنفس التفكير. غنختار 3 الامكنه فين نحط 3 الكرات حمرين ديالي من ضمن شحال من مكان؟ نختار 3 الامكنه. سي 3 من 3